فنانين وفنانات كروشيه، ازيكم واهلا بكم في قناة لاسا كروشيه. اتمنى تكونوا في احسن صحة واحسن حال. وبعد النجاح الساحق للمفرش المستطيل اللي عملناه بالفيليه، لسه مخلصينه. حبيت اعمل معاكم المفرش البيضاوي، القلب الجميل ده، زي قلبكم الابيض الحلو. عجبني الباترون وحبيت انفذه معاكم، واتمنى يعجبكم انتوا كمان، وقولوا لي برضو ايه رأيكم فيه. هقول لكم في الفيديو ده تفاصيل المفرش بالكامل، الطول والعرض والخيط، وازاي نكبر وازاي نصغر. هنشرح كل الحاجات دي في الفيديو ده. ومن الفيديو اللي جاي هنبدأ نشتغل الدور الأول. المفرش طوله هيكون حوالي 2 متر و10 سنتي، أقل أو أكتر، شوية صغيرين. العرض بتاعه هيكون من 100 سنتي أو من متر ل100، من 105 سنتي، برضو أزيد شوية أو أقل شوية على حسب شدة الإيد. هستعمل خيط أليس ديفا، وهستعمل معاه إبرة 1 وربع. الخيط هيديني المقاسات دي. طريقة تصغير المفرش، لو حابين نعمل مقاس أصغر من المقاس اللي أنا قلته، في طريقة واحدة، إن احنا نستعمل خيط أرفع من الديفا. أي خيط أرفع منه، يعني أليس فوريفر أو أي حاجة كمان أرفع من الفوريفر، هتديني نتيجة أصغر من المقاسات اللي أنا قلتها. طيب لو عايزين نكبر المفرش، عايزين مقاس أكبر، العرض أكبر، هنعمل إيه؟ في طريقتين. الطريقة الأولانية عكس طريقة التصغير، هنستعمل خيط أسمك من الديفا، أو هنستعمل الديفا على 2، أو هنستعمل الديفا ومعاه أي خيط تاني يكون مثلا أرفع منه شوية، بحيث يدينا 1.5 السمك، أو أي خيط يكون أسمك عندك. تمام، دي أول طريقة للتكبير. الطريقة التانية للتكبير، لتكبير حجم المفرش، هنشتغل ازاي؟ احنا في العادي بتاعنا او في المفرش اللي فات اشتغلنا على ان المربع بتاع الكروشيه فيليه هو عبارة عن غرزتين زائد 1، وده اللي هنشتغل عليه برضو في المفرش ده، اللي انا هشتغل عليه، او المقاسات متاخدة على ان الشغل المربع الفيليه غرزتين زائد 1. لو عايزين نكبر هنشتغل على المربع 3 غرز زائد 1. بمعنى أنا عندي بدل ما أنا في العادي، أو اللي أنا هشتغل عليه هو 295 سلسلة. لو انتي عايزة تكبري المفرش، لا، هتبدأي البداية ب 442 سلسلة. أنا هشتغل المربع بتاعي عمود، مثلا لو مربع فاضي عمود، سلسلة، وافوت غرزة من تحت وعمود. لا، انتي مش هتشتغلي كده. لو انتي هتكبري هتشتغلي عمود 2 سلسلة وتفوتي غرزتين تحت وعمود، فهتلاقي زي الفرق باين. بدل ما هبدأ ب 295 سلسلة العرض، هبدأ ب 442 سلسلة. فتخلي بالك، هو المفرش مش مفهوش اي غرز، لا رباعية ولا ليلي ستيتش ولا اي حاجة، هو كله مقفول ومفتوح زي ما اشتغلنا في المفرش المستطيل. فما فيش اي مشكلة خالص ان احنا لو انت عايزة تكبري المفرش، بدل ما تشتغلي على المربع الصغير اللي هو 2 زائد 1، هنشتغل على 3 زائد 1. دي الطريقة التانية لتكبير المفرش. زي ما قلت لكم هشتغل المفرش بأليس ديفا، ودي البيانات بتاعة الخيط لو حد حابب ان هو ياخد سكرين شوت او حاجة.
هاشتغل بإبرة مقاس 1.25 برضه زي ما قُلت. ال الشغل اللي أنا هاشتغله بالخيط ده بالإبرة دي بشدة إيدي أنا، هتاخد معايا كيلو ونُص خيط، كيلو ونُص خيط. هاشرح لِك دلوقتي إزاي أحسب المفرش هياخد منّي قد إيه. هتشتغلي بأي خيط عندِك أو الخيط اللي أنتِ عايزة تشتغلي بيه، الخيط اللي أنتِ بتحبي تشتغلي بيه المفارش الفيليه. هنشتغل مع بعض أول 3 سطور أو أول سطر عشان تعرفي العرض، زي ما شرحت لِك قبل كده إنه العرض هو اللي بيحدد أنتِ هتحتاجي تكبّري والّا تصغّري. يبقى أول حاجة هنعمل أول سطر علشان نعرف العرض مناسب والّا لأ، عشان لو العرض مش مناسب هتشوفي بقى لو محتاجة تصغّري هنستعمل خيط أقل، لو محتاجة تكبّري يبقى يا هتستعملي خيط مزدوج أو خيط أسمك أو هنزوّد في عدد غرز البداية. ده أول حاجة. تاني حاجة اللي هاشرحه دلوقتي هو إزاي أحسب المفرش ياخد منّي خيط قد إيه. أول حاجة ده هنحدده إمتى؟ بعد ما نشتغل 3 أدوار من المفرش. فجهّزي الخيط بتاعِك، شوفي يعني ابدئي بالعرض، لو العرض تمام أوكي، يبقى اشتغلي أول 3 سطور و نفّذي الطريقة دي في إن أنتِ تعرفي إزاي أو المفرش هياخد منِّك قد إيه خيط، وهيكون طوله قد إيه، و وزن الخيط طبعًا هتحتاجي قد إيه. أتمنى، أتمنى، أتمنى إن المفرش يعجبكم تنفّذوه معايا زي ما شاركتوني في رحلة المفرش الفيليه المستطيل، باتبسط جدًا، جدًا، جدًا بكل رسايلكم وكومنتاتكم صور الشغل بتاعكم، بجد بتدّوني طاقة إن أنا أشتغل وأدوّر على باترونات جديدة، وأعمل معاكم حاجات تفضل للزمن، وتفضلوا فاكرينّي بأي قطعة تنفّذيها من عندي على القناة، وأتمنى لكم كل الخير وكل الصحة، و نشوف طريقة إزاي نعرف ال طريقة إزاي نعرف المفرش هياخد قد إيه خيط، وينفع برضه تنفّذوها على أي مفرش، بس هي الطريقة دي تخُص المفرش الفيليه اللي هو مقسوم على ناحيتين، ناحية فوق وناحية تحت أو شمال ويمين زي ما تحبّوا تسمّوها. و لو عندِك أي مفرش أو أي قطعة عايزة تعمليها بنفس الفكرة دي، الطريقة دي هتساعدِك جدًا. باشكركم ونشوف الطريقة. إزاي أحسب المفرش هياخد منّي قد إيه خيط؟ هيطلع في الحدود بس هتبقى قريّبة جدًا، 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 يعني بنسبة مثلًا 95% هيطلع الوزن صح، ما كانش أكتر كمان من كده. اشتغلت أنا أول 3 صفوف معايا، الصف اللي هو الرئيسي والصف التاني اشتغلته من الناحية دي واشتغلته من هاحط ال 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 الشغل على الميزان، هنفتح الميزان الأول، وهاحط الشغل ال3 صفوف دول عليه. طالع معايا 17 جرام، تمام؟ طيب خلاص كده خلّصت. أنا عندي عدد مربعات المفرش عبارة عن مش عدد المربعات آسفة، عدد السطور في الناحية الواحدة 144 مربع. هاضرب الرقم اللي عندي أو أي رقم عندي من عدد سطور المفرش، هاحسب عدد السطور الفعلي، عدد السطور الكلي. أنا عندي عدد السطور في الناحية الواحدة 144، هاضربهم في 2 علشان أجيب الناحية التانية كمان معايا، يبقى 144 أو أي رقم
لأي مفرش تشتغليه هاضربه في 2 لو هو مقسوم عندي ناحيتين، هاضربه في 2 وأنقّص 1 وأنقّص 1 بعد ما أضرب ال144 في 2 هانقّص الرقم اللي هيطلع لي هانقّص منه 1 تمام، الرقم اللي هيطلع لي هاقسمه على 3، 3 اللي هو عدد السطور اللي أنا اشتغلتها، لو اشتغلت 4 اشتغلت 5 هاقسم على العدد اللي أنا اشتغلته عليه، تمام، هاقسم هنا على 3 بعد ما أقسم عدد السطور بتاع المفرش على 3 هاضرب الرقم اللي هيطلع لي هاضربه في 17 هاضربه في 17 جرام تمام، أو الرقم اللي طلع لي على الميزان هاضربه في 17 هيديني وزن الخيط اللي أنا هاحتاجه هيطلع في حدود آآ كيلو 400 كيلو 500 متوسط بين الرقمين دول، أزيد شوية أقل شوية، لكن أبقى عارفة الحدود اللي أنا هاشتغل فيها، هاجيب كيلو ونُص احتياطي، ده لو هاشتغل بنفس نوع الخيط، مش هتشتغلي بنفس نوع الخيط هتعرفي إزاي؟ بنفس الطريقة اللي قُلت لِك عليها، هنوزن هاشتغل مثلًا 3، 4، 5 سطور وأوزن الخيط وأعمل الحسبة اللي إحنا اشتغلناها، عدد السطور الكلّي كُلّه هتحسبيه بقى بأي طريقة، هاقسمه على 3 اللي هيطلع هاضربه في وزن الخيط اللي طلع لي اللي أنا لسه وازناه، ده لو عملنا 3 سطور، هاقسم على 3 لو عملت 3 سطور، هاقسم على 5 لو عملت 5 سطور ووزنتهم، تمام؟ هي دي الطريقة اللي أعرف بيها الوزن اللي أنا هاحتاجه في الخيط، العرض طبعًا خلاص عرض المفرش هيبقى بعرض الدور الأولاني أو اللي هو كده خلاص هو ده كده العرض بتاع المفرش معايا مش هيتغيّر، تمام؟ الطول أحسب إزاي؟ الطول هاقيس هنا ال3 سطور عاملين قد إيه على المازورة، هنا ال3 سطور دول عاملين 2 سنتي، ال3 سطور عاملين 2 سنتي، يبقى عدد السطور كلّهم اللي كنت حسبته في الأول، عدد السطور كلّهم هاقسمه على 3 اللي هو عدد السطور دي اللي أنا مشتغلاها، وهاضربه في 2 هيدّيني آآ اللي هو ال2 سنتي اللي طلعت لي، هيدّيني الطول اللي هيطلع بيه المفرش. يبقى كده عرفنا إزاي أعرف الوزن اللي أنا هاحتاجه من الخيط، وعرفت الطول هيبقى كام، والعرض هيبقى كام. طبعًا الأرقام دي كلّها بالتقريب هي قريّبة جدًا من الحقيقة، لكن مثلًا الطول لسه هنعمل له blocking أو هيتكوي فهيتفرد أكتر، فالطول هيزيد أكتر. مش هيزيد طبعًا كتير، يعني الblocking آخره مثلًا بالكتير خالص 10 سنتي مثلًا 5 من هنا و5 من هنا. دي حاجة، تاني حاجة مهمة برضه لازم أنبّه عليها لو هتكبّري المفرش بطريقة إن أنتِ تستعملي الغرزة الكبيرة اللي هي الغرزة الرباعية، على طول المفرش في كل الفيديوهات ما تعتمديش نهائي على أي أرقام أعمدة أنا باقولها، خليكِ معتمدة يعني اعتمدي بس على عدد المربعات، اشتغلي على عدد المربعات، لكن عدد الأعمدة ما لكيش دعوة بيها نهائي. أتمنى المفرش يعجبكم وتنفذوه معايا زي ما نفذتوا المفرش المستطيل نبدأ مع بعض في الفيديو الجاي هيكون أول دور إن شاء الله. شكرًا ليكم.